السلام الدراري، واش هانيين؟ اذا اول خطوة الدراري فهاد السر ديال DPI، غادي نشرح لكم دابا خفا زربا كيفاش تقاد DPI في لمح البصر. اول حاجة غادي تدخل الاعدادات وغادي تهبط لتحت، غتمشي حول الهاتف، غتبرك لتحت، غتمشي للاصدار، غادي تبقى تورك على رقم الاصدار بزاف المرات، تطلع لك لقد اصبحت الان مطور البرامج. فاش غادي تسالي غادي تخرج، غترجع نمشيو هاد النظام التحديث اولا اعدادات اضافية، غادي تقلبوا على خيار المطور، ها هي. فاش غادي تبركوا عليها غادي ترجع لتحت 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 لتحت، زيد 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 حتى غادي تلقى اصغر عرض. هذا هو DPI من هنا باش تقدر تغير. انا حطيت لكم افضل DPI على حساب الهاتف ديالك في الفيديو اللي فات، وانا كنرشح لكم تبداو من 400 كحد ادنى وتبقاو تزيدوا ب25 حتى تلقاو ان ال MD كيطلع لكم الدري مزيان. صافي ديروا ليه حفظ، كتلقاو ان الكتبة والشكل ديال الهاتف بحال صغار. المهم غادي تلاحظوا تغيير في الهاتف. غادي تجيو حتى هنايا هاد اللعيبة هادي الذاكرة غادي تحولها، غتقدر تحولها فهمتي، تزيد ليها الرامات الا بغيتي باش الهاتف يخفف لك اثناء اللعب. وما تنساوش الدراري، ما تنساوش like و subscribe، وتسناو الفيديو الجاي. تهلاو.